فريق الهات ويلز في حال تأهب قصوى لخوض مغامرة ملحمية في مضمار مملوء بالعقبات وطرقات فرعية ملتفة يستعرضون فيها مهاراتهم لتجنب الأخطار. وتزداد الإثارة عندما يواجهون التحدي الأخطر قراصنة الطرقات وقائدهم صائد المكافآت الطامع في الحصول على مدينة السيارات. ارفعوا المرساة ولننطلق. على فريق الهات ويلز خوض السباق واحتمال صعوبات لا تطاق. تيم هوت ويلز بيلد ذا ايبك ريس في الأوقات التالية على أفلاك.